السلام عليكم. توجور في لو ميم كادر ديال الشابيتر الثاني. من بعد ما شفنا لي زاغريغا مونيتير و فينانسيير، غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نديروا لا ميزور ديال لا كونتيتي ديال المال. دونك حنا نورمالمون علاش غادي نديروا هاد لا ميزور ديال الكونتيتي ديال الموني؟ هو الغيزون برينسيپال هو باش نيفيتيو هذيك الانفلاسيون، لان الانفلاسيون هي اللي كتخلينا ديما نحافظوا على واحد الكونتيتي ديال الموني، يعني ستابل في ليكونومي، لانها باغ اكزومبل الا طلعت لا كونتيتي ديال الموني بواحد الكميه كبيره كتادي بنا لانفلاسيون. دونك توجور حنا كنديروا لا ميزور ديال الكونتيتي ديال الموني en raison d'éviter l'inflation. دونك في هاد الريلاسيون يعني ما تركزوش عليها بزاف، وانما غير غندوزو عليها. في بروميير اني كتعقلوا بان ام على بي اللي كنقولوا بان هي لا دوموند ديال الموني سي فونكسيون فاريابل ان فونكسيون ديال بي بي و لو طو دانتيري. دونك في التخوازيام ان شاء الله ملي تشوفوا الكور ديال ليكونوميتري غتشوفوا بان هاد الفونكسيون هذا هي يعني نقدروا نحلوها في الريغريسيون ميلتيبل ونلقاو لي ديفيرون، يعني بارامتر الفا وبيتا وهاد بتي كاك وهاد ابسيلون. هذا موديل ديال الريغريسيون ميلتيبل، بحيث انك يعني هاد الدوموند ديال الموني الي فونكسيون فاريابل ان فونكسيون ديال بي بي و لو طو دانتيري، الوغ كو هاد ابسيلون هو واحد لو ريزيدو و الفا هو لا كونستانت ديال الموديل. دونك بلا ما تدعوا راسكم بزاف مع هاد الريلاسيون هذه هي ان يعني يسيفي دو سافوار. ولكن سكي امبورطون بور فو هو هاد لا تيوري كوانتيتاتيف ديال الموني ديال ايرفين فيشر اللي كان تيقول لنا فيها بان لا موني فوا الفيتيس ديال سيركيلاسيون ديال الموني تيغال بري فوا الكونتيتي دوغمونطاسيون ديال بي بي. c'est-à-dire دونك عندنا ان فوا في تساوي بي فوا بي. هاد الريلاسيون شفناها من لا بروميير اني. يعني هنا الا طلعت عندنا الموني خاص يطلع عندنا البي اي بي ان ميم طون. الا طلعت الموني وما طلعش عندنا البي اي بي يعني ان البري غادي يطلع، وبالتالي غادي تكون عندنا الانفلاسيون هي لوغمونطاسيون دو نيفو جينيرال ديال. دونك نعاود، الا طلعت عندنا الموني وما طلعش عندنا البي اي بي راه غادي يطلع البري، ولا طلع البري غادي يولي عندنا انفلاسيون. ستادير دونك الموني والكونتيتي خصهم ديما يطلعوا، الكونتيتي ديال البي اي بي خصهم ديما يطلعوا في لي ميم بروبورسيون. الى الموني طلعت والكونتيتي ديال بي بي ما طلعتش دونك نورمالمون غادي يكون عندنا يعني واحد لوغمونطاسيون دو نيفو جينيرال دي بري، دونك لانفلاسيون. حنا تنديرو الميزور ديال لا كونتيتي ديال الموني باش ما تكونش عندنا لانفلاسيون. دونك الفيتيس ديال سيركيلاسيون ديال الموني هو واحد يعني واحد لانديكاتور اللي كنحسبوه باش نعرفوا شحال باغ اكزومبل واحد البياس، باغ اكزومبل واحد 20 درهم a changé de main pendant une année، يعني شحال انتقلت من ايد لايد يعني في واحد السنه باغ اكزومبل. دونك حتى هذا انديكاتور كنستعملوه باش يعني نميزوريو يعني شاك اني واش كاين عندنا فيتاس سيركيلاسيون ديال الموني هو لو ميم ولا غادي كيزيد ولا غادي كينقص. دونك فوالا جينيرالمون 1 فوا في تساوي لنا بي فوا كيو. هذه هي الريلاسيون ديال التيوري كوانتيتاتيف دو موني ديال ايرفين فيشر. هي ديجا شفتوها و سو بو يعني باغ اكزومبل في لي زيكزامبل طيح لكم بحال هاد ليكواسيون هذا هي يقول لك فوالا calculer الفيتاس ديال السيركيلاسيون ديال الموني اكسيتيرا. دونك عندنا الريلاسيون ثانيه اللي من خلالها كيمكننا نحسبوا لا كونتيتي دو موني اون سيركيلاسيون في ليكونومي، هو لو طو دو ليكيديتي ديال ليكونومي. هاد لو طو ديال ليكيديتي ديال ليكونومي elle est égale à la masse monétaire اللي هي M3 divisé par le PIB ou là L يعني la liquidité divisée par le PIB. Donc à chaque fois إذا لقيتي في شي exercice la masse monétaire ou le PIB راه يمكن لك تحسب la liquidité de l'économie، أو لا L اللي signifie la liquidité تحسبها تقسمها على ال PIB وغادي تلقى لو طو ديال ليكيديتي ديال ليكونومي. دونك لامبورطونس ديال هاد لو طو ديال ليكيديتي ديال ليكونومي هو كيعطينا يعني لا بوسيبيليتي باش نعرفوا واش عندنا واحد لانفلاسيون او با في ليكونومي. كذلك كيساعدنا اننا نعرفوا شحال هي لو طو ديال ليكيديتي اللي عندنا في ليكونومي، يعني ونديروا مقارنات ما بين العام والعام. باغ اكزومبل هذا العام الطو ديال ليكيديتي هذا العام كان كذا، العام الاخر شحال غادي يكون اكسيتيرا. كذلك
الا كان عندنا هاد لوطو ديال ليكيديتي طالع، يعني ان لي زاجون ايكونوميك نون فينانسيي اسافوار لي ميناج اكسيتيرا، يعني ان عندهم واحد ليكيديتي كبيره، دونك عندنا واحد بروبابيليتي ديال جوج ديال الحوايج، سواء ان هذاك لي ميناج يعني هاد لي زاجون ايكونوميك نون فينانسيي غادي يديروا لنا لا كونسوماسيون، سواء انهم غادي يعني يديروا ليبارن، يعني من خلال هاد لوطو ديال ليكيديتي يمكننا نتنبؤوا بلا كونجونكتور ايكونوميك. دونك كان عندنا واحد ليكيديتي كبيره في ليكونومي، دونك لي ميناج او لي زاجون ايكونوميك نون فينانسيي غادي يمشيو يديروا لنا سواء يعني واحد الكونسوماسيون سواء ليبارن. كذلك الى لقينا هذا الطو ديال ليكيديتي هابط، يعني عندنا جوج ديال الحوايج، سواء عندنا واحد الغالونتيسمون ديال لاكتيفيتي ايكونوميك، او لا غادي يكون عندنا يعني واحد البوليتيك مونيتير ريستريكتيف. ديجا شفنا هاد البوليتيك مونيتير ريستريكتيف، يعني ملي تكون عندنا واحد لا كرواسمون ديال البي اي بي الوغ كو الماس مونيتير غير صغيره، دونك هنا هذه هي البوليتيك مونيتير ريستريكتيف، وديجا شفناها في الشابتر الاول.